ما شاء الله. وأنت في صف واحد معهم؟ نعم. ما اسمك؟ اسمي عبد المعز. عبد المعز، ما شاء الله، نعم الحزب، ما شاء الله. نعم. ما شاء الله. وأي صف تدرس؟ أنا أدرس في الصف الإنجليزية. الآن نستطيع أن نتكلم في العربية وفي الإنجليزية كمان. مبروك، جميل جدا. هذا الشيء يفرح القلوب. ما شاء الله. الشاب المسلم عندما يتعلم العربية ويتعلم الإنجليزية، هذه ينفعه بأن يفهم العالم أني مسلم، أني رجل مثقف عنده، فيستطيع أن يقدم لهم العلوم الدينية والشرعية والحديث والفقه، كل شيء. جميل جدا هذا الشيء. فإن شاء الله سنراكم فيما بعد. الآن نحن ننتقل إلى اجتماع ريوي. نعم. إن شاء الله إذا قدر الله إن شاء الله نجتمع معكم ونجلس معكم ونستفيد كثير. بارك الله يا شباب الإسلام، فرحانين.